هي اختاروها وبالخبرة حنوها وفي الحب داروها باش تبقى ديك الجودة ما طيشاش الحق عايشة وفي كل مكان ديما واجدة ما طيشاش الحق عايشة عايشة هي ما طيش الحق. أحلى ما في الدنيا بأولادي اللعب معاهم مش عادي، كم مرة هيكبروا قدامي ما هي مرة بس ما فيش غيرها، بلعب وياهم على طول واليوم يحلى وبنسوي ولا يفطروا أبدا غير بيه ولا زي فويته نكوي. نسلي هذاك الشوكولاتة اللي ضروري في كل فطور.
نسكويك ديالي، بغيت نسكويك ديالي ماشي اهدى